لما ولدت أول صوت سمعته هو صوت الرصاص. لم أسمع صوت تهاليل الفرح مثلك، وأول ما رأيته هو بيت مشقوق متصدع شبه ملون. لم أرى الأبيض والأزرق، بل رأيت الأسود والرمادي. لم أرى مصباحا أو فانوس، بل رأيت شمعة شبه منطفئة. لكن رغم كل هذا، فهذه اللحظات تعتبر من أجمل اللحظات في حياتي، لأنني لم أكن أعلم بعد أننا محتلون من طرف كلاب وذئاب تحمل أسلحة متطورة. وقد علمت ذلك عندما كان عيد ميلادي، وطبعا ليس كعيد ميلادك. يجتمع أفراد عائلتك ويحضرون لك الكعكة والهدايا النفيسة، أما أنا فحضرت أمي فقط، وكانت الهدية هي المقلاة، ليس كمبيوتر أو هاتف. صراحة لم أستغرب، فاسمي يدل على هدفي. أعرفكم بنفسي أولا، اسمي هو عبد المنتقم، وسمتني أمي هكذا لأنها كانت ترجو أن أنتقم لأبي الذي قتل رميا بالرصاص. دخلت المقاومة عندما كان عمري 6 سنوات، السن الذي تدخلون فيه أنتم المدرسة الابتدائية. كنا في البداية نقوم فقط بعمليات صغيرة لإبطاء تقدم الاحتلال عن طريق تخريب معداتهم وتشتيت انتباههم بهجمات وهمية عشوائية، لكن الأمر كان بالنسبة لنا مثل اللعب، ويمكن القول أنها كانت ألعاب الطفولة. نعم، أعلم أن الأمر أخطر من أن يسمى لعبة، لأنه ليس كألعابكم اللطيفة، لكن عندما تكونوا في مكان كهذا كن على يقين أن لعبة واحدة هي أساس كل الألعاب، وهي لعبة الحياة أو الموت. المهم، تدرجت في المقاومة مع مرور الوقت، وذلك بسبب العمليات الناجحة التي قمت بها. يمكن القول أن الأمر أشبه بنظام المدرسة، لكنه أصعب قليلا، لأنه لا يمكن الرسوب إلا مرة واحدة، لأنه عبارة عن انتحار، والنقاط هي عدد الكلاب التي قتلتها. أما التخرج فهو الاستشهاد. وقد كنت تلميذا مجتهدا، فقد استطعت حصد الكثير من النقاط. ولا تعتقد أن الأمر سهل، لأن الصخر ليس كالرصاص، لا يقتل بضربة واحدة. وكذلك كانت الدراسة أكثر صعوبة لي على وجه الخصوص، لأنني وعلى عكس الآخرين كان لدي تمرين إضافي، ألا وهو الانتقام لوالدي. المهم، استطعت خلال سنوات شبابي أن أحقق العديد من الإنجازات، منها عمليات لتخريب معدات جيش بأكمله، وكذلك تحرير بعض الناس، والأصعب الانتصار في مواجهات مباشرة وجها لوجه مع الكلاب المسلحة. وكما تعلم منطقيا لن تخرج سالما من هذه المواجهات، في أفضل الأحوال ستخرج مصابا بجروح أو رصاصة في أحد يديك، وصراحة لم نكن نهتم لهذه الأمور. وبعد سنوات من المقاومة والقتال جاء اليوم الذي انتظرته طوال حياتي، وبعد سنوات من البحث الحمد لله قد وجدت قاتل أبي أخيرا. صراحة مهما قلت لن أستطيع أن أصف لك مدى السعادة التي كنت أحس بها في تلك اللحظة. في الواقع لم يكن هدفا سهلا على الإطلاق، فقد لمحته وسط معسكر محمي بجيش كامل من الكلاب المسلحة، لكن رغم كل ذلك لم تفارق الابتسامة وجهي، لأنني كنت على يقين أن يوم التخرج قد حان. تسللنا إلى المعسكر في صمت، وبدأنا بتصفية الدوريات الموجودة حوله. صراحة كان من الواضح أن المهمة مستحيلة، لكن من ينام مرتاح البال تحت القصف العشوائي، متيقنا أن نسبة استيقاظه حيا نادرة، لا أعتقد أنه يعرف المستحيل. المهم، استطعنا فقط في الصمت أن نقتل ما لا يقل عن ربع الجيش، وبعد ذلك تم كشف أمرنا، فانطلقت حينها الهجمات المباشرة للأسود على الكلاب. ورغم معرفة الجميع أن الأسود هي من يجب أن تنتصر، إلا أن المعركة ليست عادلة هنا، فالكلاب مسلحة. المهم، تقدمت وسط المعسكر متوجها نحو المكان الذي رأيت فيه فريستي، وبينما أبيض جميع العوائق في طريقي بواسطة سكين صغير كان معي، بواسطة هدية والدتي، وشيئا فشيئا أقترب من هدفي وتزداد الابتسامات في التضخم، حتى وصلت إلى المكان المقصود. مع آخر كلب ذبحته
شعرت برصاصة تخترق قلبي، فسقطت متكئا على الحائط وأنا أرى الدم يخرج من جسدي، بينما لا زال الكلاب يصوبون نحوي. وها هي مشاهد حياتي تمر أمامي الآن، بينما الروح تخرج وأنا أستشهد. لا يهم، فقد حققت الهدف الذي ولدت من أجله، وهو الدفاع عن هذا الوطن. فنحن منذ ولادتنا نوقع على وثيقة الاستشهاد، لذلك إياك أن تفكر ولو لوهلة أننا سنستسلم لهؤلاء الكلاب البشرية في يوم من الأيام. لذلك لا تقلق علي. وبالمناسبة، الابتسامة لم تفارق وجهي أثناء استشهادي، بل زادت اتساعا، لأن عيناي ما زالت تحدق في آخر كلب قتلته. ونعم، كما تفكر الآن، إنه قاتل والدي.